يا رب العالمين. الله الله صل على طه الأمين. الله الله في كل وقت وحين. الله الله املأ قلبي باليقين. الله الله ثبتني على هذا الدين. الله الله واغفر لي والمؤمنين. الله الله بربي جل الله. الله الله ما في قلبي غير الله. الله الله نور محمد الله الله لا إله إلا الله. الله الله